أخبار اليوم. لو من بره هيجي برضه. الواد ده من هنا. والله ده ابو كامل كان معايا. الواد ده شكله من هنا. التالت بقى ده متعرف. التالت بقى اللي هيجي ده المفروض يتعرف. الواد ده من الشماس. اتعرف على وشه ده. لا ما كاميرا دماغه ما شغالش. ايوه الواد بتاع التوك توك معاهم. بتاع التوك توك ده معاهم؟ لا لا مش معاهم. مش معاهم. مشي. بس على حاجه هم وزعوهم. ده اللي معاهم؟ واقف يا باشا على كده واقف ثانيه بس واقف ثانيه. استنى ما يقولوش يظهر. ازل بس وش الواد التالت ده كده عبدالله. اهو. استنى مش هيظهر وشه عشان عمال يبص على الطريق. ابو كاف ده اللي عمال يتلفت على الطريق. هو شكله اخوه. الاثنين دول شكلهم اخوات الاثنين دول. بص كده هو ابتدى يرتاح. الاثنين دول اخوات. نفس الشكل ونفس الجسم. البت دي جت مشيت. البت بتبص. البت كانت جايه. طبعا ده لو اتحس على الكمبيوتر ودي اتحس على الكمبيوتر ودي بس هجيب معاهم معايير من ضرب شعر من ضرب عبد الله معاه معايير من ضرب شاهين الواد ده اللي كان رايح الواد التالت اللي ورا ده بص الواد اللي ورا ده شكله متشمس اللي هناك ده لا اللي ورا بص هنا في التليفون احسن يا سيد الواد ده لا هناك اهو يا باشا صح يا درش احمد أيوة. انا بتفرج على بعضينا ولا ايه؟ كده الباب اتفرج على بعضينا اللي جوه انا جوه عشان بس لما احمد ياخد الصور ما بيسمعوا ماشي هو خلاص طالما اتفتح الباب ما هو اطلقت وما بيفتحوا الباب يا باشا القط الباترينه برضو معاك الاجهزه وبعد كده ندور نسرع نجيب اللي جوه ماشي هو كسر الباترينه من جوه برضو كسرها يا باشا في ثانيه يا ولد العرس ولا هابوا الطريق ولا اي حاجه دور ده مراقب الطريق برضه بره فاتح ده بس بص لا تشيك جاهزين منك وخرج بيهم اهو يا باشا لا ودي كانت خدها الثلاثه ايوه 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 ايوه